الصبري ما تتقلقيش، تبعيني. الا كي حابة شعرك يطوال ويتسقم ويتنحاو لك les fourches، نمد لك meilleur routine capillaire، بصح تبعيني حوجك، ماشي تشوفي برك وتزابيلي. خلعيني وقولي لي برك بلي ديري شامبو في كامل شعرك يا اختي. ها بالك تقيسي les pointes، على بها عندك les fourches ويتفتتو ويتنشفوا لك يا اختي. الشامبو يندار غير في المرغيغه باش تنحي تينسنس وتنقاه. après shampoing يندار غير في les pointes تاع الشعر. ها الا كان شعرك مزيت تروحي ديريه في la racine يا اختي، يتزيت لك وتبري راسك. toujours كي تروحي تسلكي شعرك toujours مشطيه من تحت باش تطلعي الفوق يا اختي، بالك يطيره surtout كي يكون مشمخ. وإلا كان شعرك ناشف يا اختي كثري لي les bains d'huile، راهم رايحين يعاونوك grave، surtout هاد l'huile تاع الثوم grave، هاي ديري عليه capture وحوسي لي عليه. وكاين هذا تاع l'huile coco هبال، الا عندك les fourches راح يداويهم لك يا اختي، surtout ما تحبيش تقطعي شعرك كي حالتي. شوفي عليك وعلى les masques grave يريباريو الشعرة، نكونسيك mais اشري ماسك لي ولا مشعرتك، مشيت عندي لفلانه وفلتانه. روحي نوري لك واحد la routine capillaire خرجت عليا حبيبتي. كي تشوفي هاد l'huile de coco ديري لي عليه capture وحوسي لي عليه كامل les cosmétiques. هالصبري صاحبتي، تقدري تستعمليه même في ال corps تاعك، في ال visage تاعك حبيبتي، ما يريباريش غير الشعر. المهم هذاك فاش تابليكيه في les pointes ولا في la racine. الا كان شعرك مزيت مش حتى نقول لك بالك la racine يا اختي، النفس نقطع هكا وزيدو ما ترياجوش ما ديروليش abonner. المهم عصبي لي هذاك الراس وروحي غير من داك، روحي غسلي لي هذاك الشعر بالشامبو لي ولا ما كنتي ولا après-shampoing لي ولا ما كنتي حبيبتي، بلا ما نوصيك، ماشي حتى نقول لك بلي l'après-shampoing غير في les pointes. المهم ديكوفريت هاد الصابون بلدي يا البنات كيفاش يبيض يرجعك لفته وزيد بزيادة يرغون. الله الله حبيبتي، ماشي غير انا اللي نشكر لك صابون بلدي، ها سقسي لي مامك تحكي لك بكري باش كانوا يغسلوا. سمحي لي يبيض ويرغون ويزيد يشد لك l'économie معاه. حكي bien la peau تاعك ورجعي لي الخبر تشوفي la différence. المهم حبيبتي طلعي شوفي لي les stories، يعني غير نذبح وحدي مع الاخر كاع. لبسي بيجامتك فحفحي لي روحك بالريحه، وما تنسيش ديري les sérums لشعرك. هيا دوكا abonnez.